كنت بتكلم مع واحد صاحبي عنده خبرة 20 سنة في التسويق. صاحبي ده قال لي جملة غريبة قوي، قال لي الانفلونسرز والبلوجر هيخربوا بيوتنا. ليه الانفلونسرز والبلوجر يخربوا بيوتنا؟ اي صاحب بيزنس دلوقتي بقى يستسهل ويقول للانفلونسر اللي عنده ملايين تعالى اعمل فيديو ولا فيديوهين عندي ونزله عندك وخلاص، وانا هتشير واتعرف وهبيع ومش محتاج حاجة تانية. قعدت افكر شوية في كلامه، لقيت ان في خلط عندنا كماركتيرز كتير، اننا متخيلين الانفلونسر او البلوجر اللي موجود ده هو حد منفصل عننا، ده اداه، ده تول احنا المفروض نستخدمها ونطوعها في شغلنا. انا لما باجي ابني كالندر لعميل لمده كوارتر او حتى لمده سنه كامله، انا لازم ابقى حاطط له من ضمن الكامبينز اللي هتتعمل انفلونسر او بلوجر هنعمل بيهم شغل في الكالندر بتاعته. هنا الانفلونسر او البلوجر هو المفروض يخدم على شغلي كماركتير، ما اكونش خايف منه لا يكون بياخد شغل. هو بقى نوعا ما بالنسبه للناس مفقوس، ناس كتير بقت فاهمه ان الانفلونسر اللي جاي ده غالبا واخد فلوس، فبنسبه كبيره الناس ما بتصدقش قوي بس بتتشد وتتفرج. فهو بيحقق لي تارجت الا وهو الفايرال، ولكن بنسبه كبيره دلوقتي وده مؤخرا يعني ما بقاش يحقق لي تارجت البيع. علشان يحقق الاثنين مع بعض انا محتاج ان انا ادخل معاه كالندر تسويقيه مفهومه وصريحه. فما ينفعش ان انا اقول ان انا هجيب الانفلونسرز واستخدمهم عندي كتسويق واعتمد عليهم هم بس، لان هم للاسف مش هيحققوا لي كل اهدافي التسويقيه.